وليداتو تفرقة ما غلباتو ماكارو وليداتو تفرقة ما غلباتو. بلاتي علاء قولي. ماكارو ما خداتو. لا ماكارو وليداتو. ماكارو ما خداتو. خداتو بالصحة والراحة. تابعونا على قناة مطبخ كنزة وهشام باش تستافدوا وتعلموا وتطيبوا. مرحبا. واللي عنده شي استفسار يصيفط لي في التعليقات شنو بغى يطيب ونصوبها ليه الوصفه، ماشي مشكل. مرحبا بكم بالصحه والراحه. على بركه الله 4 ديال البيض ديال البيضات، 4 البيض ديال البيضات اللي كيعطينا 135 غرام. غنديرو معاها 140 غرام 135 حتى 140 غرام ديال سنيدة، قبيصه ديال الملحه، والماء اللي غادي نكونو سخناه باش نديرو باه ماري. ناخدو الاناء ديال البيتخا ديال العجانه نديروه في المسخون باش يعطينا داك البخار. نوضعو البيض ديال البيض، نضيفو الملحه، نطربو شويه ونزيدو السكر. Je m'excuse, j'ai oublié. Pour préparer le meringue suisse, on a besoin de 4 blancs d'œufs ou 140 grammes de sucre semoule et un pinceau de sel. On met les blancs d'œufs dans la casserole de pétrin ou la et un pinceau de sel. On mélange sur un bain-marie comme vous voyez avec de l'eau chaude comme ça dans un feu doux, et après on rajoute les sucres semoule, on mélange ou là on mixe notre blanc d'œuf jusqu'à quand on tient un mélange comme ça, et après on va continuer sur le pétrin pendant 7-8 minutes. وعلى بركة الله 7 حتى 8 ديال الدقائق ديال الستراب بالبيترا. نركبو السلاح وعلى بركة الله نخدمو العجانة. هنا 120 غرام ديال البودر داموند مع 120 غرام ديال السكر كلاصي، غادي ندوزو نيلوهم نرقوهم مزيان باش يعطيونا القوقعه ديال الماكارون ما يكونوش فيها الحبيبات. الوغ 120 غرام دو سكر en poudre et 120 grammes de poudre d'amande. On va le mélanger bien pour avoir des coquilles lisses. Comme vous voyez. Voilà. نوقفوا الفيديو على الصداع ياك. وهنا كنعرفوا بان البيض ديالنا ولا المورانغ ديالنا موجود. Comme vous voyez. وندوزو نغربلو البودر
اللي طحنا. Très important, il faut tamiser le poudre pour se débarrasser des grains. C'est pour cela qu'on tamise notre poudre d'amande et sucre en poudre pour se débarrasser des grains. هادشي علاش كنغربلو باش نتهناو من هاد الحبيبات اللي يرولوا لنا العجينه وما يخلوش الكوكياج ديال المكرون تجي رطبه وزوينه وعندها واحد الجماليه في الشكل ديالها. ندوزو نكملو المسائل ديالنا. وبعد ما رونت الكوزينه ودرت فيها الروينه حصلت على هذا الخليط هذا. يكون شويه عاقد. كيبان لكم كيفاش كيهبط، فهذا هو الخليط اللي خاصنا. وندوزو نصوبو دابا قوس قزح بلاستيكه ولا الجيب الحلواني لابوش ديال الحلوى، لابوش اللي ما عندكمش بلاستيكه. وغناخدو الالوان اللي عندنا، ماشي بالضروري يكونوا هاد الالوان بس انا ديروا نتوما الالوان اللي عندكم. كما قالت الاء بلو، وهذا شنو هو الاء؟ وهذا احمر. على بركة الله. Pour préparer notre arc-en-ciel, poche de gâteau ou la plastique simple avec les couleurs que vous avez, et vous commencez de faire des lignes comme ça dans la poche. La poche. Il y en a la poche. La poche. Voilà. On prend C'est bien un macaron. le rouge. Le rouge. Le rouge أحمر. Rouge. سوفاج عشوائي باش يعطينا هذاك لوتور ديال اركونسيال. وهذا Bleu. بلو. Andiro. Andiro. Maggi. ياك نديروه. Andiro. ناخذ الميكا ونقلبوها بشويه. كيف ما كتلاحظوا نديروها في الكاس. وي نديروها في الكاس ونجيبو الخليط ديالنا ديال الماكارون ونهبطوه بحال هكا. ونهبطوه على عطيها ماما. شوف. واو. وهذا هو الخليط اللي درنا في البلاستيك ولا في الجيب الحلواني. كوم فو فوايي اون ا مي
le macaron dans le sac plastique avec les rayons colorés. Et on va faire un petit trou comme ça. Et on commence. على بركة الله. غادي نحيد خبطو واحد الخبيطات خفاف باش يدي علينا العجين، ونخليوه يدير القشره واحد ساعه، بين ساعه الا ربع ساعه. Et comme vous voyez, on tape légèrement notre sel pâte de macaron et on laisse se sécher pendant 45 minutes jusqu'à 1 heure. وهنا كيف ما كتلاحظوا دخلناه من الفرن اللي سخناه على درجه ديال 150 لمده ديال 20 حتى ل 15 دقيقه. Comme vous voyez, on a mis les macarons dans un four qui est déjà réchauffé à 150 degrés pendant 15 jusqu'à 20 minutes, ça dépend. وجيبي كاسرونه وشعلي عليها البوطه وكبي كاس كبير ديال الكريمه السائله باش نوجدوا العماره ديال الماكارون. Et dans un casserole, on met un grand verre de crème liquide pour préparer la farce des macarons. سخفت وعيت. ومنين تبان ليكم لا كريم بدات كتبقبق ولا ما تسناوش كاع كتبقبق، ديروا عليها 6 د المرصوات ديال الشوكولاته الابيض. On va rajouter 6 petits morceaux de chocolat blanc sur notre crème comme ça. والباله ما تنساوش الباله وحركوا. Et avec un spatule on va mélanger notre chocolat avec la crème jusqu'à qu'il soit fondu. وحركي حتى يذوب الشوكولا الأبيض في الكريمة السائلة. تلاقاو منين تذوب لا كريم في الشوكولات ولا والشوكولات يذوب في لا كريم، نتلاقاو دوزو بخير. الشوكولات داب يا الصوقع، الشوكولا يفوندي. On va rajouter اوريو، نضيفو اوريو ماشي اوريو كله، الكريمه اللي وسط اوريو واوريو غنطحنوه. غناخدو هذا الابيض هذا كوم سا وهذا غنطحنوه. On a besoin de la crème qui se trouve à l'intérieur de Oreo. Voilà, comme ça. On va le rajouter sur la crème. Et toujours on mélange. Comme ça. Et ça, on va le mixer. نكملوا أوريو ديالنا كامل ونتلاقاو. جيبوا بلاستيكة ديروا فيها البشكيطو ديال أوريو اللي حيدنا منو الكريمة. Dans un plastique, on mettait les biscuits de Oreo sans crème, comme ça. ودقدقي. الكريمة ديالنا كيف ما كتلاحظوا بدات كتجمع. نقصوا على العافية.
et on rajoute les biscuits sur la crème. Et bien sûr, on mélange bien notre farce. Toujours sur un feu doux. استمري في التحريك حتى تعقد لينا الكريمه ديالنا. الكريمه ديالنا وجدات ودابا غنخليوها تبرد. Et on va mettre notre farce dans une boule. la farce ديالنا الخليط اللي غادي نعمرو به المكرون غنديروه في جبانيه ونغطيوه ونخليوه يبرد. بحال كيما كيقولوا الكاناج. هذا هو الكاناج العماره ديال لي ماكارون. انا درتو بالاوريو كيجي زوين في المذاق. غير جربوه وغادي تشوفوا النتيجه. صافي وغنغطيوه بالسلوفان. كيف ما كتلاحظوا لي ماكارون ديالنا ها هما. كيف كيجيو هادو الكبار ديالي انا. كيفاش كيجيو وتيكونوا ساهلين في التحيات. بشويه c'est pour moi. ندوزو لتحضير الكاناج. الكاناج اللي كنا صاوبنا كنغطيوه بلاستيك على الوجه ديالو باش ما يدخلش ليه الهواء. Comme vous voyez, le ganache, on met une plastique sur la surface pour se débarrasser de l'air. هنا الكاناج غنديرو عليه واحد 2 معالق ديال الكريمه بارده ونطربو. Pour préparer notre ganache, on va rajouter 2 grandes cuillères à soupe de crème liquide et on va fouiller avec une fourchette ou un fouiller. On prend un grand verre pour stabiliser notre poche de crème ou notre plastique. كاس كبير باش توقفوا فيه الكيس البلاستيكي. الكاناج ديالنا اللي طلقنا شنو سميت هادي؟ معرفتش. كوتشيه. صافي ندفعو الكاناج ديالنا في القناة. Et avec une petite couchée, on va pousser le ganache jusqu'au fond pour se débarrasser de l'air. Après, on va faire un petit trou. Comme ça. Et on fait comme ça. زيرو الميكا حتى يبان لكم الكاناج غادي كيطلع بحال هكا. وندوزو نعمرو لي ماكارون ديالنا.
نجيبو الكوكياج الثانيه ونلصقوها بحال هكا كوم فو فاي. نكملوا الكميه اللي عندنا ونتلاقاو في التقديم.